محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا أشهد أن عليا أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة حي على السلام حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم البرود اللهم لا نبر ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له ولا ذلك اللهم لعن الإسلام الذي جاهدت الحسين وشايات وبايات وتابات على قتله اللهم لعنهم جميعا